نسيت ما حكيت لكمش حاجة و jamais قلتها لكم، ولكن اليوم جاء الوقت المناسب باش نقولها لكم. على بالكم باللي قناة شروق بعثت لي واحد الانسانة، على بالكم شكون اللي حشات روحها وحدها، انا ما هضرت معاها ما والو، هي حشات روحي وانا عطيتها الحس. شكات بيا la police وجاو داوني la police، ما جاو للحانوت يحوسوا عليا. هاي قريب عندها قريب عام الحكاية هذيا، non ماشي عام. جاو داوني direct، داوني رفدوني انا، ما رفدونيش بهذيك الطريقة. جاو شافوا الانسانة هذه شكون classe، قالوا لي تبعينا لل commissariat. عيطت l'avocat تاعي، رحت ثانية فريتها، كانوا باغيين يديوني garde à vue على جال منشور كاذب حطيته صفحة فيسبوك. قلت لهم ريبيكا جاية لقناه الشروق باش دير رمضان، وخرجوا سبوني راس الفكرون هذا الخريه. شافوا السبان، شافوا واش ندار لي، شافوا بلي parce que انا وريت كلش تاك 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 تاك، شكون اللي هدر الاول شكون، parce que راحت محات les messages اللي كتبت لي، محات وعم بالها انا مانيش دايرة. كي شاف ال procureur دار قعدت في ال commissariat، على بالكم كنت حنبات ثما. Heureusement واسمو le procureur il n'a pas attendu jusqu'au lendemain parce que c'était la matinée اللي جاو داوني. J'ai eu un très bon avocat. Tac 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 tac. ها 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 ها. Merci madame, excusez-nous pour le dérangement, au revoir. بلاد الحق. فهمتوني كي قلت لكم داوني la police وجبت avocat. سقسيو les sœurs jumelles غانية وسارة les blondes، هذوك هما اللي جابوا لي l'avocat، هما اللي جابوا لي l'avocat sur place. عيطوا لصاحبتهم جابوا لي l'avocat sur place، تاك تاك، ما كاش تمنيك. سقسيوهم قناة الشروق ما داروا فيا. ربي يفضحكم بالواحد. مازال هذاك رابح، دوك نجيب لكم اخباره واش كان يدير.